بسم الله الرحمن الرحيم. ليس مالا نارا ماء ويل يوم يره حاسد حافظ دافق شاهد عابد عائلا غاسق ناصر والد أعوذ أكيد يخاف يداه يقال ترابا حسابا سباتا سراجا سلام شدادا شرابا ثوابا طعام عذاب عطاء غثاء كتابا كراما لباسا لسانا مآبا مطاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا وفاقا ثبورا رسول شهود قعود وجوه